السلام عليكم، كيف دايرين الوليدات ديالي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كيف صبحتوا؟ الامور هي هذيك. ان شاء الله غادي ندير معكم واحد مسمنات. انا درت معكم المسمن، ولكن هادو غادي نعاودهم ان شاء الله غنطيبهم مع العواد. هذاك الشيء بلدي، يعني داك الشيء ديال بكري ديال العروبيه. انا غادي نديرو ان شاء الله. هنا كاين عند عدوسي اليوم ثاني، وغادي نديرهم ان شاء الله. دابا هنايا درت زلافه ديال الفينو، عبرت بهادي، درت زلافه ديال الفينو. دابا غادي ندير واحد زلافه ديال لافارين، هي قدامكم. هاي هنا زلافه. بسم الله. غادي نزيد معايا باش نديرهم تبارك الله شويه، ندير شويه بزيت. انا درت زلافه ونص. هاهي الملح ديما كنقول لكم، الملح ديما على حسب الذوق كل واحد، ويدير القياس ديالو ديال الملح. انا عرفتوني ديما كنقول لكم الملح كنديرها بيدي. ها هي يديرها كلها عامره بلا فارين. غندير هنا واحد نص معلقه ديال السنيده، هذه باش كتعاوننا كتحمر لينا المسمن باش كيجي محمر. نتوما هنا غتشوفوا معايا واحد شويه ديال الخميره، خميره معجنه، راه غير شويه معلقه صغيره خميره هذيك المعجونه. ها هي الماء. انا غادي نمشي معكم غير بشويه بشويه، يعني الماء غير انا غنقول لكم شحال غتهز ليا انا ديال الماء. يعني عجينه ساهله غادي نديرها كما ديك العجينه اللي درت معكم ديال المسمن. غادي ندير لها هكا، وغادي نديرها ان شاء الله في الميكا. وسيروا خدوا الشغلات ديالكم، اللي باغا طيب الحريره طيب، اللي باغا تجمع تجمع. كل يعني اللي عندها الشهر عندها ما تقضي، غتمشي تقضي الشغيلات ديالها، وغتجي غتبقى العجينه ديالها طلقات وتصايبات تبارك الله، تعجنات غير بوحدها. هانتوما غتشوفوني اش غندير ليها، ومن ان شاء الله غادي نطيبهم. غتشوفوا المسمن ديالهم كيفاش غيجي. ماشي بالضروره غنشد العجينه ديالي بقى دلك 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 دلك. هانتوما غادي تشوفوا. انا غادي نجمعها ونرجع معكم ان شاء الله. الوريدات ديالي الزويونات ديالي انا غادا معكم، نتوما معايا وانا معكم. حنا غاديين، حنا غاديين مع العجينات ديالنا. نجيب معايا خيسيت هنا ديال شي الماء. غادي نعبروا لكم ان شاء الله شحال هزت ليا، وغادي نقول لكم ملي نرجع نبدا نسمن غنقول لكم شحال هزات ليا ديال الماء. غنعبر لكم الماء بهذاك الكاس ديال عنده ونرجع معكم. هانتوما شفتوا راه ما دلكت ما والو. بلاتي انا غنغسل يدي وهنا راجعه معكم. ياك شتو دابا ها هي، شتو كيف دايره، ها يعني عجينه ما مدلوكه ما والو. غنشد هاد المويكه ديالي كما كنديرها معكم ديما. ها المويكه ديالي غندير فيها واحد شويه ديال الزيت. ها شويه ديال الزيت، ندير هكا.
ها هي غنشد العجينه ديالي غندير لها هكا. هذه باش كتعاوني ملي العجينه ديالك كتخمر ليا في هذيك الميكه وكتطلق ما كتلصقش. مشيت غسلت غير يدي هانتوما. هنا حزمتها معاكم. غندير لها هكا في الميكه مع ديك الزويته. ها هي انا غنخليها ومن بعد غادي نرجع معكم ملي غنبغي نسمنها. يلا الوريدات ديالي تهلاو ليا في ريوسكم كنبوسكم وغنرجع لكم ان شاء الله مليويات مسمنات تقولوا كما عجبكم على العواد. يلا هذا معكم ان شاء الله. السلام عليكم، كيف دايرين الوريدات ديالي؟ ياك بخير هانيين. انا بعد ما درت معكم هذيك العجينه ديال قبيله ها هي فينا هي خديتها في الميكه. انا مشيت خديت اللي قديت ودرت اللي درت وعاد دابا غادي نرجع ليها. هانتوما غادي نحل معاكم. ها هي ان شاء الله ها هي معكم. ما غنديرها في الطابله حيت انا كاينه دابا عند دوزتي داكشي اللي كاين اقضي ودوز. هانتوما ها العجينه ما دلكسه ما والو. دابا غندير لها غير هكا غنديها ونجيبها شويه يعني عجينتي راهي مدلوكه. ها شوني ما دلكتها ما دلكتني شديتها درتها في الميكه. ها حنا سالينا العجينه ديالنا. دابا كنديرها كل باش تخرج من هذيك فاش كانت خمرات خلاو الناس بحال كنفشها. هي كانت نفخات غلاضت وانا كنفش فيها. يعني دليكه خفيفه. انا غندير يدي فيها زويته. هاي هاي من بعد انا عارفين اللي كندير لها بحال هكا. يعني ساهله صافي غندير زويته. هاي هنايا درت ليا شويه ديال الزيت عاديه باش نطيب. هنايا شديت دوبت ليا الزبده. هنايا عندي الفينو. هاد الفينو غندير معاه هاد الخماره ديال الحلوه. ها هي كما كنقول لكم ما غاديش نغربلها. دابا غندير لها هكاش فين نغربلها. هاد الغريبه عند خالتي راه شويه عويناتهم غيمضين نعاون بيدي. ها باش نغربلها باش ما تبقاش لي بحبه وصافي. مع صغيور كنرشو كيطير ليا فوق يدي. هاد المليويات هادو راه قلت لكم ولا مسيمنات. المهم انا على حساب اللي رشقات لي ندير مليويات ولا مسيمنات غادي نطيبهم مع العواد. المهم الهدف ديالي هو نطيب على العواد. الشهوه ديالي باغا نطيب على العواد. توحشنا هاد المسمان وداكشي ديال العواد. انا دابا ملي جيت هنايا عند عدوسي كاين التيساع وكلشي كاين الجرده وكلشي قلت غادي ندير مع العواد. صافي دابا انا غادي نخلط هاد الشيء. صافي نخلط هاد الخميره هادي ديالي مع الفينو وصافي. ها هي دابا غناخذ الزويته ديالي غنديرها في هاد البلاطو. ها هي الزويته ديالي درتها هنا. صافي غادي نشد انا غندير مسمنات ولكن غندير كبارين تبارك الله. ما غاديش ندير مصغيورين هادو ولا نقدر ندير مصغيورات وندير وحيده في وحيده بحال كيما درت ديك المره. انا غندير لكم هكا وهكا.
انا نكمل ان شاء الله وغادي نرجع معكم كيفاش غادي ندير لهم ان شاء الله. حتى مليويات غنديرهم بحال هكايا هكا كنقرصهم نديرهم كويرات، ومن بعد غادي نرجع معكم كيفاش غادي نقرصهم. انا رجعت لكم على الوريدات ديالي بعد ما درت القريصات ديالي. انا دابا غنسمنهم معكم، ومن بعد ان شاء الله راه عرفت شنو غادي نطيبهم ان شاء الله على العواد. ها نتوما معايا، ها نتوما شوفوا العجينه علاش قلت لكم راه كتجي مسربيه. ها كتمشيو تقديو الشغالات ديالكم، وها نتوما ساهلين عليكم الامور. حنا كنركزوا على هاد الجناب هما اللي خصنا نقرصوهم مزيان. هاد الجناب يعني باش المسمنه ديالنا ملي طيب ما تجيناش غليظه. ها هي المسمنه ضروري تورق مزيان. الا بغيتو المسمن يجيكم من الداخل ورقه. واخا العجينه تشرب لكم ما غاديش تخافوا حيت غادي تلبسوهم. انا دابا غندير لها زبيده، شويه ديال الزبده كدير في المسمنه ديالكم، شويه ديال الفينو. والشون راه درت معاه خميره ديال الحلوى باش هي كتفرقوا. ها ساهل بزاف. انا غادا معكم شويه باش تشوفوا اش كندير. ها عند هاني يدير بحال هكا وكندير هكا. غنرجع هادي هنا. ها هي المسمنه ديالنا. غنشد يدي كنديرها هكا صبيعاتي شتي، كنعاود ندير ليها بحال هكا باش المسمنه كتجي مفروقه. بسم الله نرجعوها هكا. حاولوا نتوما شدوا الفورمه ديال المسمنه ديالكم واخا غادي تلبسوها. يعني راه ساهله. ها هي دابا هذه الاولى. غنعاود ليها هذه. العجينه كتمغادا قلت لكم بالزربه، يعني ما حنتني لا في دليك لا في والو. بني بالطوطه كيدير لكم ها الحويجات الساهلين وغادي، يعني ها الحويجات مسربين وغادا معاكم ان شاء الله. هي غندير لها حتى هي شويه الزبده هكا، ضروري الزبده. شويه حتى هي ديال الفينو. دابا درت معكم هذه بحال هكا وغادي ندير حتى واحد 3 المليويات. انا غادي نجرب معكم حتى مليويه قدامكم. يعني هذا الملوي هو مسربي، اللي باغي يدير الملوي بالزربه ما يبقاش معطل. عرفتوا هذا المسمر ما نقولش لكم كيفاش كيجي، راني درتو معكم وعلاش دابا عاودتو معكم. عاودتو باش تشوفوا على العواد، على العواد كيفاش كيجي ثاني. هاي شويه الزبده، شويه ديال الفينو هكا. ياك غادا معكم هذاكشي باين ليكم. شتي حيت دابا درت وحده بوحده غيجوني مسمنات كبارين تبارك الله. ها هي غنخليها تطلق ليا دابا شويه. نسلم معكم هنا معكم. هذه ان شاء الله غندير بها ملويه. علاش درتها كبيره هذه؟ ها شي كبيره هذه على الاخرين. نزيد شويه الزيت فيه. انا معكم نمسح يدي. انا معكم هنا معكم هذا معكم بناتي. بنياتي انا كنوري دابا البنيات ديالي وخواتاتي اللي كبر مني واللي صغار مني، الوالدات ديالنا هما يعرفوا احسن منا حيت هما يوريونا. اللي عنده شي غوسات زوينه وهذاك الشيء يكون ديال بكري، داك الشيء بلدي. دابا هادشي اللي غنديرو حنايا اليوم هادشي بلدي، هادشي اللي غندير اليوم. وغندير لكم واحد الطبسيل وقولوا لي شكون اللي باقي عنده بحال الطبسيل. ما يمكنش ما يكونش عند شي واحد في الدار. هاد الطبسيل اللي غندير فيه اليوم ما يمكنش ما تقولوش ليا ما كاينش هاد الطبسيل ما كاينش. انا معكم بلاتي راني داويه وخدامه هكا وهكا.
سمحوا لي كداويه شويه تقطعت الهضره. كانت جات بنتي بغات شي حاجه وغادا تبدا دير لي الصداع ولا هذا، علاش انا سكت بغيت حتى تحيد من حدايا يعني بلا ما نديرو الصداع. هادشي علاش شفتوني قطعت الهضره، غبرت واحد شويه. انا غنرجع نكمل معكم هاد الملويه هذه. هيا ان شاء الله. والعويدات راه ساهلين يشعلوا العويدات باش نقول لكم العويدات راهم شعلوا باش تكونوا فاهمين، ماشي غنقول لكم يلاه غنشعلهم. يعني العواد ساهلين يشعلوا. المقيله ديالي مكرته هي محطوطه ساهله تسخن، حنا معاونين. المهم انا كنركز لكم على هاد الجناب هادو ما يكونوش غلاض هادو باش السمنه تجي مزيانه. هذا جينا كتولي تابعات، راه شتو لا دليك لا والو، كتجي مخيره. ها ان شاء الله. انا غندير لها الزبده هكا. ها الزبده مني دابا درت الزبده غندير الفينو. الفينو راه جيت معكم قبيله، شفتوني ملي درت فيه الخميره وكلشي. هذيك الخميره ديال الحلوه. دابا هذه غنديرها ملويه، هذه ملويه ان شاء الله الا بغى الله. هانتوما غندير لها هكا بالجراره ديال الشباكيه. هاي الجراره ديال الشباكيه. يعني كتجي ساهله هاد الملويه، غتجيكم بحال زيت القادي وهما راه مليويات. هادو اللي بغيت نديرهم دابا صغيورات نخرج جوج مسيمنات من هادي، نخرج جوج مليويات. هادي نخرج جوج مليويات. انا دابا غادي نجمع معكم شويه بشويه. هانتوما كنت مغاده هكا. هانتوما شوفوا معايا، كندهن يدي شويه ديال الزيت، كنبقى غادا هكا. يعني كيبقاو غاديين معاكم. يعني ملي كطيب راه مع السميد والزبده وهذاك. قلت لكم السميد على الفينو. دهن يدي كنبقى غادا. نقدر انا دابا نجي هنايا هكا، راه كتجيب السربيه. يعني هذاك الشيء ساهل. حيت الملاوي اللي بغى يبقى معاهم بشويه بشويه راه كيشدوا الوقت. هاد الطريقه هذه انا كندير لكم معاها الحويجات اللي ساهلين، يعني بالزربه كاع ما بنادم يبقى كتبقى غادي تدفعها هكا بالزربه. نقدر ما نديرهاش كلها، غنخلي هذه غنزيد عليها من العجينه الاخرى. هانتوما غنشد عجينتي غندير لها هكا. شتي هاي كطول معايا. هاي خط قطع من هنايا معليش. غنجي هنايا نقدر نزيد ندير واحد شويه ديال الزبده هكا باش تجيني من الداخل مزيانه. هكا شويه هكا بيدي عيط هكا. غنجي هنا غندير هكا، ولكن ما نزيرش العجينه، ما نزيرهاش يعني باش الملويه تجي محلوله. يعني بحال كتلوي شي حناش ولا. انا راه ديما داويه لكم على الحناش حيت انا اصلا ما كنحملش الحناش. هانتوما راه كيجيو ملويات ساهلين. غنجي هنايا. هانتوما وهذا اللي بقى ليا نقدر ديروا لي نتوما هكا. انا كنوريكم انا كنديرها لتحت غير باش ما تجيكمش مدقسه. غنديرها هنايا غنشدها ندير لها هكا. ها هي ملويه ولا ماشي ملويه؟ هانتوما معايا. غنخليها دابا تطلق عاد باش نخبزها. هاهي
انا معاكم دابا ان شاء الله غنكمل السمنات ديالي هنا. غنديرها 3 الملويات. دابا درت معكم هاد الوحيده، غندير 2 اخرين وصافي غنديرهم مربعين، وهنا معاكم ان شاء الله. السلام عليكم، كيف دايرين الوريدات ديالي؟ ياك بخير هانين؟ الامور هي هذيك. ايوا ها نتوما شوفوا العافيه. هاي باش قلت لكم راه غادي نطيب مسمن. دابا انا عاد عندو السيده بايا في العروبيه، يعني في ليلوند. ايوا هانا يا خيتي. قولي واش عاقلين على شي؟ دابا بغيت نرجعكم داكشي ديال بكري، داكشي البلدي. يا خيتي يا خيتي، قال يا خيتي يا خيتي وشحال طرخيتي. راه غنبدا دابا نخبز ونغني. راه غادي ندير معكم وحيده دابا قدامكم يا اخي. ما كاين بني بالضبط. اليوم راه وطاير ها مسمنه يا خيتي. انا غنقرصها معاكم. وها حنا غاديين يا خيتي. نتوما موالين الخير. يلا حيدوا العكز، حيدوا العكز ونوضوا ديروا ليا حتى نتوما يا الفراح. ويقول الفراح ديروا الفراح وخبزوا المسمن. يا خيتي نديرو المسامن. ها هو ندهنو بالزيت. داكشي ديال جني بالطوطه يا خيتي على العواد. يا بسم الله. ها هي يا خيتي، ها هي مسمنه. ها هي مسمنه. عاد شدها ليك ونقرصو ثاني اخرى حداها. انا حيت مغطيه على البرد، حيت دابا انا راني خارجه على برا. داكشي علاش مغطيه. والعافيه تبارك الله هي خدامه. ايوا يا خيتي مسمن ما شهيتكم. ويلي ويلي. ما نعاودش ليكم. انا يا خيتي غنقلب معكم مسمنه. ها نتوما يا بني بالطوطه راه ما ساهلش. شوفوا ويلي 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 على المسمنه كتزلق يا خيتي. شوف شوف والله. حيدوا العكز ونوضوا طيبوا المسمن. ايوا نوضوا انا دابا خدامه معاكم. يلا ونفكوا هادشي يا خيتي البلدي. توحشنا في هذا رمضان هذا، وتوحشنا الفرينات. الفرينه هذه الفرينه. وي ها الاخرى، ها المقله يا خيتي. ملي حنا هنا كنلعبوا، واش حنا هنا دراري صغار بنياتي اخواتاتي صحاباتي الزوينات ديالي. ولا قلت لكم غادي نقول لكم هاد المقله هذه راه نفعاتني. هي راه اصلا ديال الطيبه، ولكن جاتني بخيره هكا كبيره تبارك الله. ما كاين عا خبز وصيفه. ناكلو يا خيتي مسميات على حقهم. كنقوم اليوم خبزات على العواد. ها انتم هذه راه تحرقات شويه على الجديد. يلا نحيدوها. يا بسم الله. ها العافيه مع البرد كتمشي هكا وهكا. انتم شوفوا الحراكه، ها انتم راني نحرك. ويلي يا خيتي يا خيتي. والله العظيم لا توحشنا هذا الشيء. دابا اليوم راه ما جاني انا شي حاجه ما نعاودش ليكم. ومع كاينه الشميشه. هي بنت الناس. هكاك مسمن. ها انا معاكم. خصني نمشي معاهم بشويه باش ما يتحرقوش ليا. والعافيه حتى هي غادي نقص منها. ان شاء الله حنا غاديين معاكم. دقه. وسبحان الله العظيم غيطيبوا بالزربه على البوطه. وحق الله العظيم لا طيب بالزربه سالين يطيبوا. والله ما نكذب عليكم. ما نعاودش ليكم يا خيتي. ها نتوما شوفوا باش نقرص. يعني داكشي قلت لكم، داكشي درت لكم ديال العروبيه. داكشي ديال العروبيه ما نعاودش لكم. داكشي بلدي على التوصيل. غنقلب المسمنه بعدا باش ما نحرقش يا خيتي المسمنه ديالي. نصدق برك نقلب او يبقى فيا الحال. تقولي ويلي بقيت نساو المشاهدين ديالي ونسيت المسمنات ديالي. يا خيتي خيتي على هاد المسمنات. ها نشوف. يا الله تحركوا وديروا لي مسمن يا خيتي. ها هي هذه تبارك الله. ها هي ضربت. ها مع الشمس ضاربه. شتي انا راه ما كنلعبش انايا هنايا. راه زعما كي راني يا خيتي الحداقه يا خيتي عند بني بالطوطه. الحداقه اليوم نايضه حتى شي نهار. والله العظيم ما غندير لكم الخبز ديال بحال الفران، ولكن غنطيبو تا هو بحال هكا. الخبز ديال الدار انا غنطيبو تا هو على العواد. ها نتوما شوفوا تبارك الله. انا بلاتي ندير واحد السريبيته نغطي مسمنياتي. ويلي مسمنياتي بردو. ويلي واش درت الا مسمن برد ما عاد دير باح. والله الا بنادم ولا يا خيتي مقابل غير البوطه. ولا كلشي مريض كلشي الدوايات كلشي. الله يستر. تا واحد ما
يا خيتي ما نديرو مسمنات على العواد. ها نتوما شوفوا، كتشوفوا هادشي على عينيكم زعما ما كاين لا كذوب لا زواق لا والو. بني بالطوطه راه غادي نبقى درجه درجه. بني بالطوطه راه ملي نقول لكم شي حاجه راه ما يكذبش عليكم. ها هو غير رمي معكم اخرى حتى هي ونقرص وحيده اخرى. ها هي بسم الله، بسم الله على ما قسم الله، بسم الله على ما قسم الله. يا ابن عمي، يا ابن عمي، يا ابن عمي. شو الله ديروا هاد العجينه، هاد الشيء العجينه اللي كنقول لكم والله العظيم لا ديروها على حسابي، على حسابي والله ما تخافوا منها. هانتوما راه ملي كتبدا طيب هانتوما تبارك الله راه كل فقيعات، والمسمن ديالها راه ما نعاودش لكم كيفاش كيجي. ندير العافيه كل الجناب باش ما تصوتهمش ليا من الوقت، حيت مع البرد راه عارفين ملي كتكون البرد وهذا بحال العافيه كدور هكا وهكا، ما كتمشيش العافيه غير بلاصه واحده ماشي بحال البوطه. غنبقى تهليت فيها اليوم زعما ديال الطايله صافي غادي غنخليها المسمن هكا نطيب فيها على برا، منين نتهم مسمنات هكا نطيبهم على برا. هادشي اللي كاين. ها نتوما، ها نتوما يا خيتي، ها نتوما، ها نتوما شوفوا الحداقات يا خيتي، شوفوا الحداقه. ايه انا ان شاء الله نكمل معكم هادو ونوريكم حتى الملويات اللي درت تما راه غنخبزهم، ومن بعد غادي نرجع معاكم. انا نكمل ونرجع ان شاء الله. ها غنزيدو حيده هنا. ان شاء الله انا نكمل ونرجع معاكم. السلام عليكم، كيف دايرين الوريدات ديالي؟ ياك بخير هانيين مرتاحين؟ قولي فين وصلتوا بالفطور ديالكم. ايوا انا يا لاله فين وصلت انا والملاوي ديالي اللي طيبنا على العواد. ايوا هانتوما يا خيتي اش نزغرت لك عليهم ولاش ندير ويش نبدا نزغرت. هانتوما تبارك الله راه ما نعاودش لكم كيفاش كيجي. هانتوما غنوريكم. ها يعني راه لا كذوب لا نفاق، راه داكشي اللي ناكلوه هو اللي كاين. ها يعني راه كيجيو محلولين. وغادي نوريكم ثاني هذه المليويه، ها الملاوي تاهما هذه الملويات، هذا مسمن عادي، هذا الملوي. ها نتوما كيفاش كيجي، يعني راه ما شهيتكم وحكم في الجنه. راه كله كيجي بحال بحال، كله كيجي هكا، وكله تبارك الله محمر مع العود. ما نعاودش لكم، راه شي حاجه دايزه الكلام. انا دابا علاش حيت هاد المسمنات. قولوا لي شكون اللي باقي عنده بحال الطبسيل هذا؟ ما يمكنش شي واحد ما يكونش عنده بحال الطبسيل في الدار. يعني داك الشيء ديال بكري وداك الشيء بلدي، وخبزنا المسمنات تما على العواد وداك الشيء بلدي ودرنا في الطبسيل. ويلا تهلاو ليا في ريوسكم الوريدات ديالي، وكنبوسكم وصحه فطوركم الله يعاونكم. وها نتوما معايا وانا معكم ان شاء الله. فين ما يكون عندي الجديد انا معاكم وانتوما معايا. يلا تهلاو ليا في رويساتكم، وانا غنخلي هادشي ان شاء الله حتى الفطور.